في لحظات بتمر علينا كلنا، تكون في الشغل طول اليوم وخلصت كل اللي وراك، وفجأة وانت راجع البيت يجي في بالك سؤال تقيل: هو أنا بعمل كل ده ليه؟ هو أنا ماشي في الطريق الصح ولا بضيع وقتي؟ أو تبقى قاعد مع أصحابك الكل بيضحك ومبسوط، وانت من جواك حاسس إنك مش موجود أصلا، كأنك بتتفرج على الفيلم من بره. ممكن كمان تلاقي نفسك فتحت التلاجة 10 مرات في اليوم، مش عشان جعان لكن عشان تحاول تملى وقتك بحاجة، أو تفتح الموبايل من الزهق وتقعد تلف في فيسبوك أو تيك توك بالساعات، ولما تقفله تكتشف إنك مش مبسوط، بالعكس حاسس بفراغ أكبر. وفي مواقف أوضح، زي لما تشتري حاجة نفسك فيها من زمان كنت هتموت عليها، لبس جديد أو موبايل غالي بقالك فترة بتحوش عشان تشتريه، تفرح بيه يومين وبعدها تحس إن الفرحة راحت واللي جواك لسه فاضي زي ما هو. الفراغ ده مش دايما ظاهر، ساعات بيتغطى بالضحك، بالشغل الكتير، أو بالسكرولينج على السوشيال ميديا. بس أول ما تبقى لوحدك يظهر السؤال اللي مش بيسيبك: هو أنا مبسوط فعلا؟ ولا كل ده مجرد تمثيل قدام الناس؟ أنا شخصيا عديت بمواقف زي دي زيكم بالظبط، عارف الإحساس ده كويس، عارف قد إيه ممكن يتعبك ويحسسك إنك تايه. الموضوع ده في علم النفس اسمه الشعور بالفراغ الداخلي، emptiness. ودي مش مجرد كلمة، دي حالة بيمر بيها ناس كتير جدا. الإنسان يحس إن حياته ماشية شكليا، لكن من جوه مش لاقي معنى ولا هدف. إريك إريكسون، عالم النفس المعروف، كان بيقول إن الفراغ ده مرتبط بحاجة اسمها اضطراب الهوية. يعني الشخص مش قادر يبني صورة ثابتة عن نفسه، ولا يحدد هو مين أو عايز إيه. والنتيجة إنه يعيش طول الوقت تايه، حتى لو عنده شغل، أصدقاء، أو حتى مرتبط. خليني أديك أمثلة عشان الصورة تبقى أوضح. شاب في العشرينات كل ما ينجح في امتحان أو يخلص كورس، بدل ما يفرح يلاقي نفسه بيسأل طب وبعدين؟ يعني النجاح مش بيملاله الفراغ. أو بنت في علاقة حب كانت فاكرة إن وجود شريك هيملأ حياتها وهتحس إنها مالكة الدنيا، بدأت تغير لبسها وطريقتها عشان ترضيه، بس بعد فترة اكتشفت إنها فقدت نفسها والعلاقة انتهت، واللي فضل جواها هو نفس الإحساس بالفراغ اللي كان موجود في الأول، وبالعكس ده بقى أكبر من الأول. لكن المهم إن الشعور ده مش نهاية القصة. الفراغ الداخلي ومش معناه إن حياتك هتفضل كده على طول، لأ. الحقيقة إن أي خطوة صغيرة ممكن تبدأ تفرق في حياتك. لما تعمل حاجة بسيطة لنفسك من غير ما تفكر في الناس هتشوفها إزاي، زي إنك تلبس الهدوم اللي إنت بتحبها مش اللي الناس متوقعة تشوفك بيها، دي خطوة. أو لما تكتشف قيمة أو مبدأ مش ممكن تتنازل عنه، زي إنك ما تخونش الأمانة أو ما تتكلمش على حد وهو مش موجود، وتتمسك بيه حتى لو مش عاجب حد، دي خطوة. ولما تفتكر لحظة حسستك إنك حي بجد، أو نشاط خلاك تحس بالانتماء لنفسك، دي برضو خطوة. الخطوات الصغيرة دي بتتجمع زي قطع بازل، ومع الوقت بتكون صورة أوضح لهويتك وتملى لك المساحة اللي كان فيها فراغ زمان. والصورة دي مش نسخة من حد تاني، دي صورتك أنت اللي محدش يقدر ياخدها منك.